السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أصدقائي ديالي وصديقاتي ولادي وحفادي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ اللهم صل على سيدنا محمد وعلى أهل سيدنا محمد وأصحاب سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى أهل سيدنا إبراهيم. عندنا واحد الموضوع اليوم، واحد السيد مات الله يرحمه، الحسن نبيل. نبيل، الحسن نبيل هو اللي دار السينما في الثمانينات في طنطان، وانا كنت انا في طنطان تفرجت في السينما ملي دارها، ودار لوطيل، وكان انسان صالح، رجل صادق. صالح، مواطن صالح وصادق. وكان تيتعاون مع الفقراء، كيتعاون مع الناس، ما عمرو، ودار شحال ديال الحوايج في طنطان. واني هاد الكلاب هادو دابا تيجبدوه في السوق، وبغيت انا غير يديروا غير واحد الربع من داكشي اللي دار هو. لو داروه في البلديه، الرئيس في البلديه كون راه طنطان كي ولات. لو دارها في هاد اسميتو، في هاد المجالس الكبار، غيولي انسان صالح. ودابا هاد الكلاب هادو اللي غير سمعوهم وكانوا جاو يقلبوا على واحد الدرهم يخطفوها، تيهضروا عليه بسوء وحشومه عليهم، يديروا غير ربع من داكشي اللي دار. ولكن راه كلاب كلاب واسود اسود. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.